غالبا ما توصف أمريكا بأنها دولة متنازعة، ولا يوجد نقص في أمثلة الدعاوي القضائية التي نعتبرها تافهة أو سخيفة. الشيء المشترك بين جميع الدعاوي القضائية تقريبا، سواء كانت لها ميزة أم لا، هو أن هناك مدعيا ومدعي عليه، وهما كيانان منفصلان. ولكن الغريب أن بعض الدعاوي القضائية التي تم رفعها كان فيها المدعي والمدعي عليه نفس الشخص. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 5 مرات قاد الناس أنفسهم لسبب غير مفهوم. خامسا، روبرت بلوك رفع دعوى قضائية ضد نفسه مقابل 5 ملايين دولار. في كثير من الأحيان تسمع قصة عن سجين يتعلم القانون أثناء وجوده خلف القضبان في محاولة لمساعدة نفسه على استخدام النظام للخروج من السجن مرة أخرى. ربما يتعلق الأمر بإعادة النظر في قضيتهم أو إيجاد سابقة للمساعدة في تخفيف العقوبة. مهما كان الأمر، فإن الأمر يتطلب الكثير من الوقت والجهد. لم يتبع روبرت بلوك هذا المسار بالضبط في تعاملاته القانونية الخاصة. كان بروك مسجونا في مركز إنديان كريك الإصلاحي، حيث قضى 23 عاما عندما رفع دعوى قضائية بقيمة 5 ملايين دولار ضد نفسه. وكان منطقه أنه قبل السجن كان قد سكر وانتهك حقوقه المدنية، وكان في حالة سكر حينما ارتكب جريمة وتم إرساله إلى السجن. بسبب هذا الانتهاك لحقوقه قرر أنه مدين لنفسه بمبلغ 5 ملايين دولار، ولكن لأنه كان مسجونا سيحتاج إلى الدولة لتدفع الأموال لأنه لم يكن قادرا على العمل. كانت خطته هي أن يذهب 3 ملايين دولار إلى زوجته وأطفاله بسبب آلامهم ومعاناتهم، ومن ثم فإن المليوني دولار الأخرى ستخصص لدعمه طوال 23 عاما في السجن. وكان على استعداد حتى لسدادها بعد خروجه إذا أمرته المحكمة بذلك. وقد اعتبرت المحكمة الأمر برمته تافها ورفضته. رابعا، رجل رفع دعوى على نفسه لممتلكاته. في عام 1985 قدم أوريست لودي نفسه إلى المحكمة كي يقاضي نفسه على أساس أنه مستفيد من ائتمان خيري. وقد أراد المدعي لودي السيطرة من المدعي عليه لودي. تم التكهن بأن هذا كان نوعا من الاحتيال الضريبي الذي كان يحاول الانسحاب منه. وكانت المشكلة أنه بعد أن قدم لودي أوراق رفض الرد، وهذا يعني أنه كاد أن يحكم عليه. ولكن بدلا من ذلك رفضت قضيته، وهذا بدوره دفعه إلى استئناف هذا القرار. ولم يصل الاستئناف بعيدا كما استدلت المحكمة، ولا يمكن أن يكون هناك فائز في القضية أو خاسر، لأن نفس الشخص سيكون كلاهما. وكانت الفائدة الوحيدة التي رآها لودي هي أن المحكمة لم تجبره على دفع تكاليف المحكمة لرفع دعوى تافهة. ثالثا، تم رفع دعوى قضائية ضد جون فوجيرتي لانتحال نفسه على حقوقه الأدبية. جون فوجيرتي هو مغني أمريكي، وكان يعمل مع إحدى الفرق الأمريكية، وقد حققوا نجاحات معا في أغاني كثيرة. وعندما كان جون يعمل على ألبومه الفردي الخاص به في الثمانينات، أصدر أغنية بعنوان الرجل العجوز أسفل الطريق، وكانت الأغنية بصوته. وبعدها قد تمت مقاضاته من قبل شركة التسجيل التي لا تزال تمتلك حقوق عمله السابق مع فرقته.
وكانت أساس الدعوى القضائية هو أن أغنية جون الجديدة بدت كثيرا مثل أغنية سابقة كتبها وغناها معهم، لذلك كانوا يقاضون جون فوجيرتي نيابة عن جون فوجيرتي لسرقة جون فوجيرتي، وهذا الغريب للغاية. وفي عام 1988 قررت هيئة المحلفين أنه لم ينتزع جون نفسه من خلال كتابة أغنية بدت وكأنها واحدة كان قد كتبها بالفعل، وبحلول ذلك الوقت أنه أنفق 400,000 دولار في الرسوم القانونية أكثر مما كان قد كسبه من الأغنية نفسها. ولحسن الحظ بعد عدة سنوات فاز بدعوى قضائية ضد علامته القديمة لتسديد أتعابه القانونية. ثانيا، رفعت شركة دونالد ترامب دعوى قضائية ضد شركته الأخرى. دونالد ترامب ليس غريبا عن الدعاوي القضائية، وقد تورط في قضية ما لدرجة أنه انتهى به الأمر إلى مقاضاة نفسه نوعا ما. قبل بضع سنوات أقامت شركة ترامب العقارية LLC مسكنا لها في 40 وول ستريت أحد مباني ترامب، وكلاهما كيانان منفصلان تحت راية ترامب. وفي غضون عام لم تعد شركة ترامب الرهون العقارية تدفع الإيجار، لذلك اضطرت شركة 40 وول ستريت LLC إلى مقاضاة شركة ترامب الرهون العقارية LLC لعدم الدفع. لم ترد شركة الرهن العقاري حتى على الدعوة، فأمر القاضي بطردهم من المبنى. أولا، هربرت باربر رفع دعوى قضائية على نفسه بسبب الخدمات التي قدمها للمدينة. إن مقاضاة المرء لنفسه ليست بأي حال من أركان العالم الحديث. يمكنك العودة إلى عام 1911 والعثور على قضية هربرت باربر الذي رفع دعوى ضد هربرت باربر. عمل باربر كجامع ضرائب في بلدة تسمى ويرويك. فشلت البلدة في أن تدفع له مقابل خدماته، فقام برفع دعوى قضائية للحصول على تعويض قدره 8250 دولارا. وكان أحد المتهمين أمين صندوق البلدة، وكانت مسؤوليته ضمان دفع أجره. وكان أمين صندوق المدينة هو هربرت باربر نفسه. والمثير للدهشة أن باربر لم يفوز ورفضت القضية. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.